باش تنصحي العيالات اللي باغيين يدخلوا المجال المقاوله؟ البنات اللي باغيين يدخلوا المقاوله، الا عندهم دابا زعما في l'instant اللي هما باغيين يديروا المقاوله، الا عندهم واحد ال bagage، un savoir-faire، وعندهم واحد l'expérience بعدا في des sociétés ولا شي حاجه، ودارسين الفكرة ديال المشروع ديالهم comme il faut، زعما يبداو، خاصهم يبداو في داك فاش كتجيهم ديك الرغبة ويكون عندهم هادشي يبداو، حيت les contraintes غادي يعيشوهم. ما يديروش les contraintes قدامهم قبل ما يبداو، لا، يبداو هما غاديين، هما كيلقاو obstacle وكيحلوا، كيلقاو obstacle كيحلوه. après une année ولا 2 ans راه غادي يكونوا تعلموا من دوك التجارب اللي داروا. donc الا عندها شي وحده شي مشروع، ولا بداي، زعما تلاحي.